مساء الخير على احلى متابعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنعمل لكم احلى حاجه، جمبري الباتر فلاي بطريقه جميله جدا وبصوص البرتقال والزبده والليمون. طريقه سهله وجميله وان شاء الله هتعجبكم. جربوا الفيديو ومش هتندموا ابدا وهتعملوه على طول. دلوقتي انا معايا الجمبري حوالي كيلو كده، بس انا يعني حجمه متوسط زي ما انتم شايفين كده، ينفع يتعمل باتر فلاي. بمسك الجمبريه بقى عشان اوريكم ازاي بقصها بالمقص عادي، واغرز بالمقص شويه في اللحم، بحيث ان انا اقص اللحم مع القشر، فبيفتح معايا بكل سهوله، بدل ما اجيب لي بقى سكينه ومشرشره. بتعب في الموضوع ده، ممكن يعورني. بخلص كل الكميه وبعدين هبدا بقى اشوف هستخدم ايه معايا. انا معايا بقى ملح وفلفل اخضر ومستردة طبعا اساسي، فلفل اسمر، ومعانا كمون، وطبعا الثوم لازم، وعصير برتقان وعصير ليمون، ومعانا بقدونس. دلوقتي في كبة كده صغنونة هناخد المكونات بتاعتنا دي، يعني تقريبا شوية بقدونس صغيرين، ومعانا الملح والكمون والثوم والمستردة والفلفل الاسمر، ومعانا عصير الليمون، نص كمية عصير الليمون عشان هستخدم من النص التاني في الصوص اللي هنعمله بعد كده، ونص كمية الثوم زي ما انتم شايفين، وبرده جزء من عصير البرتقال، يعني جزء من التتبيلة دي هنتبل بيها ونخلطها كويس قوي في الخلاط، وبعدين نيجي نتبل بيها كل الجمبري بتاعنا زي ما انتم شايفين كده. بقى هبتدي اقلبه واسيبه في التتبيله دي كده ساعه زي ما انت عايزه يعني، بس عموما الجمبري يعني بيتبل بسرعه مفيش مشكله. جريل بقى على النار ونقطه زيت كده بسيطه، ونحطه على وشه اللي هو بتاع اللحم، يعني يعتبر ظهره المفتوح، يعني نحطه على من ناحيه اللحم عشان يفضل مفرود معايا ومفتوح وما يقفلش. فانا دلوقتي هقلبه كله على وشه، وبعدين ابتدي هو على فكرة ما بيطولش، يعني 4 دقايق كتير على الناحية دي والناحية دي هيكون استوى. طريقة جميلة جدا للجمبري، مش هتبطلوا تعملوها وجديدة. وعلى فكرة لما بنروح المطاعم بقى ونطلبه بيكون غالي جدا، فاحنا ممكن نعمله لولادنا في البيت بمنتهى البساطة والسهولة، ومش هنتعب في اي حاجة، بس تمشوا على الخطوات كويس هتلاقوا نفسكم بتعملوه بطريقة جميلة جدا وطعمه مختلف زي ما انتم شايفين. انا هو يعني يا دوب كده دقيقتين واستوى، يعني يعتبر استوى. هقلبه بقى على الناحيه التانية على ظهره، علشان كمان اضمن ان الراس استوت كل حته فيه استوت، علشان ممكن في المرحله دي يتاكل، بيكون طعمه حلو جدا. مفيش مشكله. ابتدي بقى دلوقتي يعني ناخده بقى وننقله في طبق بره. بص هو كده استوى، انا بحاول اتاكد ان كل واحده فيهم استوت كويس جدا، وخلاص الحمد لله يعني استوى وطعمه تحفه صراحه، جميل جدا يعني. هبدا بقى انقله في بره من على الجريل، وهشوف بقى هعمل الصوص بتاعه ازاي. بصوا يعني اي حجم من الجمبري سهل قوي ان هو يتعمل، وطعمه حلو ولذيذ وجميل جدا، وجربوا الطريقه دي هتعجبكم قوي. دلوقتي بقى في طاسه على النار هاخد الزبده بتاعتي، يعني مكعبين كبار كده، واسيحهم علشان الصوص ده بيعتمد برضو على على الزبده، صوص الليمون والزبده والبرتقال، يعني حاجه جميله جدا واضافه حلوه جدا للجمبري. معانا المستردة طبعا اللي هي الماستر بتاع الطريقه النهارده، ومعانا الثوم. هحطهم كلهم على بعض، وهاخد بقى معلقه دقيق علشان اربط القوام بتاع الصوص ويبقى جوسي معانا وحلو. زودت الزيت علشان لما لقيته ناشف شويه من الزبده، وهحط بقى باقي كميه الليمون تدينا طعم حلو جدا، وبعدين هتبل بالملح، وحطيت باقي البرتقال زي ما انتم شايفين، وذره ملح وذره فلفل اسمر، كمون، يعني التوابل بتاعتنا كلها. وهسيبه بقى لغايه ما يربط معايا. انا لقيته يعني خفيف شويه، حطيت معلقه صغيره دقيق تاني، وحاولت اقلبها، بس ما تعملوش زي يعني، لان هي ممكن تكلكع معاكم. حطيت ملح، وبعدين نسيت اقول لكم ان كريمه الطهي دي مهمه جدا. ناخد كوبايه او زي ما شايفين كده عبوه من الصغيره دي تكفي المقدار بتاعنا، وهنسيبه بقى يغلي شويه كده على النار. وبصراحه انا عايزه اقول لكم الصوص ده مش عارفه يعني نعمل بيه ايه، فظيع بطعمه
خطير جدا جدا جدا، وطريقة جميلة وجديدة. وبدل ما الولاد بقى يعني بدل ما تخرجي برا وتاكلي بالغالي، تعزمي حد في عزوماتك ينفعك ويشرفك. طريقة جميلة جدا. انا دلوقتي تقدري تحطوه بقى من فوق كده الصوص زي ما انتم شايفين، لذيذ قوي قوي. او تقدموه جنب الجمبري بحيث ان هو يبقى دب. فألف هنا وشفا، يا رب يكون الفيديو عجبكم. كان طعمه حلو جدا وكمان يعني عايزه اقول لكم الشكل كمان حلو قوي، مفيش اي مشكله فيه، وما خدش وقت خالص بجد والله. كان سريع، وجبه سريعه مش بتاخد وقت. ممكن تاكليها بقى كده مع رز الصياديه، او مع مثلا الصوص ده بالعيش كايزر او عيش فينو مثلا للولاد، تعملوا سندوتشات. بصوا بيطلع